سلام خوتي حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بصحه جيده. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، وكيف ما كتشوفوا في العنوان كيخص التلاميذ ديال السنه اولى بكالوريا جميع الشعب واللي غادي يدوزوا الجهوي في ماده الفرنسيه. في هاد لا فيديو غادي نشارك معكم واحد المنهجيه اللي تقدر تساعدكم باش تكتبوا ان تكست ارغومونطاتيف في الجهوي، واللي نفسها خدمت بها العام الفات والحمد لله. قدرت اني نجيب نقطه زوينه في هذه الماده. داكشي علاش قررت اني نشاركها معكم. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا غادي نخدموا لو بلان دياليكتيك، يعني اللي كيكون فيها جوج ديال وجهات النظر اللي مع الموضوع واللي متعارض. وإلا نكتبوا ان برودكسيون اكريت خاص تكون عندنا انترودكسيون يعني مقدمه وديفلوبمون العرض وكونكلوزيون يعني الخاتمه. وتبعوا معايا حتى نهايه الفيديو باش نوريكم بعض الاخطاء اللي ما خاصكمش ترتكبوهم من نهار الامتحان. وهنايا غادي نبدا معكم الانترودكسيون ديالنا، غنقراها لكم ونشرحها لكم بالعربيه باش تفهموها. جينيرالمون عامه de nos jours dans notre société في ايامنا وفي مجتمعنا on trouve beaucoup de personnes marocaines كنلقاو بزاف د الناس المغاربه كيون بوكو اللي مع هنا في السوجي كنديروا الموضوع اللي عطاونا نهضروا عليه نهار الامتحان كنديروا بوين alors que d'autres estiment le contraire. كاينين وحدين اخرين اللي متعارضين معاه. cela nous conduit à poser la question suivante. دابا غادي نطرحوا واحد السؤال اللي هو laquelle des points de vue semble le plus raisonnable. شكون من وجهات النظر اللي كتبان لنا منطقيه؟ من بعد ما سالينا من الانترودكسيون ديالنا غادي ندوزو للديفلوبمون، وهنايا كيكون عندنا لي دو اوبينيون. لوبينيون الاول اللي كيكون مع الموضوع، وهنايا بدينا بلي بيرسون كيون بور الناس اللي مع لو سوجي. هنا كنديرو السوجي اللي عطاونا نهار الامتحان soutiennent leur thèse par bon nombre d'arguments. غادي يدافعوا على وجهات النظر ديالهم بهاد الادله اللي عطاونا حجج. كنديروا بوين كنديروا دابور سيتون ليا لوجيك، غديروا فيرغول وغديروا لاغومون الاول. الا غتزيدوا لاغومون الثاني غادي ديروا اونسويت وغتكملوا. الا غتعطيو ان اكزامبل على داك لاغومون اللي عطيتو غديروا ا تيتر ديكزامبل وتعطيو الاكزامبل ديالكم. وإلا غتزيدوا ان لاغومون ثالث كديروا اونفا وتكملوا. وإلا غادي نديروا لو دوزيام اوبينيون غادي نبداو بواحد العباره اللي هي با كونتر كتعني في مقابل ذلك. كنديروا فيرغول d'autres personnes se opposent en se défendant par d'autres preuves. كاينين ناس اخرين اللي متعارضين وغادي يدافعوا بحجج اخرين. كنديروا بوين غاديروا ليا لوجيك بوغ او وديروا فيرغول وتكملوا لاغومون الاول. وإلا غدوزو لاغومون الثاني غديروا اون نوتر وديروا فيرغول وتكملوه. وإلا غتعطيو ان اكزامبل على هاد لاغومون غادي ديروا سي طون ليكزامبل وتكملوا الاكزامبل ديالكم. إلا غتزيدوا ان لاغومون الثالث غديروا سون اوبليي وتكملوا لاغومون ديالكم. واخر حاجه كنديروها هي الكونكلوزيون، وغادي نبداو بواحد العباره pour conclure وديروا فيرغول. je pense que تقدروا ديروا حتى je crois que نفس المعنى. personne ne peut trancher la vérité quant à ce sujet là. حتى شي انسان ما يقدرش يعرف الحقيقه ديال هذا الموضوع. ومن احسن الا كتوصلوا للكونكلوزيون تكون وجهات النظر ديالكم محايده، يعني ما تكونش مع الموضوع وما تكونش معارض ديالو، حيتاش المصحح اللي غادي يصحح لك ورقتك نهار الامتحان ما عرفناش وجهات النظر ديالو تجاه هذا الموضوع، فمن احسن تكون وجهات نظر محايده صافي. ومن بعد كديروا فاصله وتكملوا. puisque chaque lecture voit ce problème à sa manière. لأن كل قارئ
كيشوف هذا المشكل بطريقته الخاصة. وبالنسبة للأخطاء اللي ما خاصكمش ترتكبوهم نهار لو ريجيونال، خاصكم تخليو نفس المسافة اللي بديتو بها لانترودكسيون تخليوها في الديفلوبمون وتخليوها في الكونكلوزيون كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا خليت انايا 3 المربعات، ملي بغيت نبدا الديفلوبمون خليت 3، وحتى في الكونكلوزيون خليت 3. ندوزو الخطأ الثاني ما خاصكمش ديروه. ما خاصكمش ديروا في لوبينيون الاول ان ارغومون وتمشيو ديروا في لوبينيون الثاني دو زارغومون. لا، الا درتو هنايا جوج خاصكم ديروا جوج، درتو 3 خاصكم ديروا 3 لي زارغومون في لوبينيون الثاني. والخطأ الاخير اللي بزاف تلامت كيرتكبوه هو انهم كيستعملوا البرونكو بزاف نهار الامتحان. والمصحح اللي غيصحح لك ورقتك وكيشوف بزاف ديال البرونكو ما كتخليش انه يكمل لك تصحيح ديال الورقه ولا يقرا لك داكشي اللي كتبتي. فمن احسن كتب الموضوع ديالك في ورقه ديال الوسخ وحرق فيها مزيان، وحتى تقادو عاد زيد نقلو الورقه ديال الامتحان. وكتمنى لكم التوفيق وبسلام عليكم.